الزمالك بيفوز على سموحه 3 اهداف مقابل هدف. الزمالك بيصالح جماهيره بعد سلسله هزايم متتاليه. يا ترى ايه السبب ان الزمالك قدر يكسب سموحه 3 اهداف في الشوط الاول؟ هل السحر اتفك زي ما بيقولوا؟ مفيش الكلام ده. الزمالك كسب سموحه ل3 اسباب. السبب الاولاني في مباراه سموحه وتحديدا الشوط الاولاني، محمد عبد الغني كان مركز، حسام عبد المجيد كان مركز، عمرو السيسي ما كانش موجود. الدفاع مركز، مفيش اخطاء، بالتالي مفيش اهداف على الزمالك. السبب الثاني الاداء الجماعي. 3 اهداف في الشوط الاولاني كلهم اداء جماعي. عكس الاول كان كل لاعب بيلعب لوحده، كل لاعب عايز هو اللي يجيب الجون. وجود شيكابالا في الشوط الاولاني اصبح بيوزع كوره، اللعيبه كلها بتلعب لعب جماعي، مفيش انانيه. الزمالك عمل شوط من اجمل ما يكون. الشوط الثاني مع تغييرات الزمالك ما جاش، رجع تاني لقديم.